باش المرة الجاية الناس يكتبوا les commentaires ها الجواب ديالكم. كنصحكم تجيو لاسفي. هذا la carte اليوم جيتي لاسفي ما خديتيش فخار، ما درتي والو. تم في العروق اشي. Yo yo السلام خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في vlog جديد. زازوز ولد عزوز عاد اليكم جديد. الي كما قلت لكم الخوت، vlog ديال الشمال ديال تطوان. غنمشيو واحد البلاصة جديده، واحد البلاصة اللي هي عزيزه عندي تاع بصح، واحد البلاصة اللي هي اسامة شنو هي؟ اسفي. اسفي. You can do it. Yeah. You can do it. Yeah. You can do anything again. وجينا مع الشتا تبارك الله. شوف رزقنا وداو اسامة، حنا رزقنا جينا تحت الشتا، جينا تحت الشتا الخوت. جو زوين، ضبابه زوينه، ناس زوينين. اول حاجة بلا ما نوصيكم ديروا j'aime، abonner، subscribe. غنحاول نديكم كاع البلايص اللي كنعرف في اسفي. اسفي مخالطة، اسفي المدينة ديالي، اسفي زازلوز ولد عزوز. كاين ها الفلوغات شين. ها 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 حوسامه حوسامه. قال لك اسامة، قال لك اسامة الناس كيشوفوا. قلت ليه فين هو الخطر؟ فين 15؟ 2,000 years later. 20 انا شو هذاك اللي كان جاب هو هذاك كيوصل الكاميرا كيحشم، ما كاينش داكشي spontané. قول لهم شي كلمة خويا. ديروا j'aime الدراري وتفاعلوا، الله يرحم لكم الوالدين. يا الخوت ديكم معايا لسيدي بالذهب ومشيو نتسرقوا بلاصة الفخار وداك الشيء كامل. اليوم الزو الزو قلت لك شنو هي الزو، البلاصة اللي كنرتاح فيها جيت ليها. غنمشيو واحد البلاصة باش نتصوروا، غنمشيو غنتصوروا حنا ونرجعوا صح. نمشيو غنتصوروا الخوت ونرجعوا. هاد البلاصة هي ممنوعة اصلا، اش في ريبوها كاملة، ما بقى فينا نتصور كاع. شنو نقول لكم، انا اسفي كنرتاح ليها بزاف، ما عرفتش علاش كنقولها لكم. يلاه معايا تعرفوا علاش بصح اسفي كنرتاح ليها. My whole life through is all I ever want to do with you. With you, my whole life through is all I ever. اسامة راه اصلا جات اسفي المرة الاولى وصلت على راسي نمشي لاسفي، نمشي لاسفي باش تعرف اسفي راه ولا في اسفي حب. غير دابا دارها الترميم فهمتي، اي حاجة تخربقوها فهمتي، باقي كيديروا ليها بحال هكا. علاش قلت لكم اسفي راه ولا هوب. اي دوخه اسامة. علاش الغيبة يا معين حتى انا ركبني على سفي بانون مراسي، حتى انا ركبني على سفي نعطيك خبار، حتى انا ركبني على كويسة نشوف المريصة ولا مجروحة كيمشي طبيبي داوي القليب، حتى انا وريني باب داركم نسكن حداكم. هاك اسامة خلعتني. واش ما تخلع تزود، ها هي جاية مليحة هادي. واحد الموجه جاية ناضيه. بالنسبة للناس اللي لاحوا شي كومونتيرات، ما عرضت على الكومونتيرات حنا خصنا نهضروا على ما الخضرة هادي. بالنسبة للناس اللي كومونطاو في الماتش ديال اسفي والحسنيه، يقول لي لا انت ماشي مسفي، ماشي مسفي وانت ولد اكادير علاش جيتي اسفي وما خصكش تشجعها وكذا، واصلا ما كتهضرش باسفي وبالهضره ديال اسفي وكذا وكذا، وماشي مسفي وانت وكذا. والمشكلة دابا بلا باش تقنعو صعيب. دابا ال plan اي فرقه بغيت تشجع تشجع. انا تزاديت في اكادير، ولكن البلاد ديال الوالد يعني البلاد ديالي هي اسفي. انا كنبغي اسفي اصاحبي ماك، يعني ماشي ما كنبغيش اكادير، ولكن ملي كتلعب اسفي ولا حسنيه راه c'est normal ما نشجع اسفي. باش المرة الجاية الناس يكتبوا les commentaires ها الجواب ديالكم. المهم الخوت راه نص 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 اسفي نص شلح. المهم غنصاد على السير يلاه ولا الله يفجج plan ديال الهضرة ما كنهضروش انا في اكادير، الهضرة ديال اسفي كنهضرها هنايا. و اجي نهضر باسفي باللهجة ديال السفيويين غتقول لا معياق لا كنتصنع، نهضر باللغة ديالي اللي كنهضر بها ديما. اسفي راه كنهضر بها ملي كنجي لهنايا، وديما اسفي كنجي لهنا كنترولاكسا مزيان كنرتاح، جو زوين اسفي ولافه ما كانش لكم الخوت. المهم هنا ما كنصحكم تجيو لاسفي، كنصحكم تجيو لاسفي. المهم كاين بزاف د البلايص، غنحاول نصور لكم كاع الحوايج اللي كنعرف هنا في اسفي، كاع البلايص. ديك البلاصة راه ممنوع بلا ما يجي ليها حيت ال risque، شحال واحد ما فيها تما. وانا اصلا البلاصة فاش كاين انا اصلا ممنوعة، ما خصكش تجي ليها حيت خطر خطر تاع بصح. وفرحانه هادشي التري وفرحانه وفرحانه صاحبي، حق الله يطلع صاحبي ال moral تاعنا زعما. اوه الصبر ديالنا ناضيه ثاني نايك ال original. حنا كنضربوها ال original، شنو نضربوها زعما؟ حنا خاطينا داكشي. راه كاين. راه كاين. المهم الخوت غنودعوا هاد البلاصة هادي، غنمشيو ديك البلاصة تما. الله تهلاي تهلاي في راسك. اسامة واش زوين اسفي من كيفاش بغا تعطي والو شنو خصو يدير؟ يديهاش؟ ما نعرف. واش يدي طنجة قال يديها شمالية. هي عارفه. عليك يا ترى. الخوت غنمشيو ديك البلاصة. كندير واحد dédicace الكلب ديالنا مراد. مراد pédophile ديالك هذا وصل كارت اليوم، خليها الله صافي اليوم حصل شي واحد. يلاه نمشيو ليه ونتلاقاو تاع بصح. Peace and love. I love you so much. اسامة مشغول هاد الايامات مشغول. اول حاجة ما كاينش طاكسي، so خصنا نمشيو راس الجمعة دابا باش نصور لكم ديك البلاصة الزوينة اللي هي سيدي بوزيد. افضل بلاصة عندي هي سيدي بوزيد. سيدي بوزيد في راس الجمعة تما فين كاين الطوف اسفي تاع بصح. المهم غنمشيو تما وغادي تصاوره وغادي تشوفوا الاجواء. تشوفوا الاجواء. اسامة راه غادي على ديك البلاصة. علاه؟ غادي راس الجمعة. علاه غادي على؟ غادي راس الجمعة. علاه غادي هنا؟ غادي هنا. شنو؟ علاش غادي هنا؟ غادي هنا. غادي نتصور. شوف حنا جينا حنا ما جبنا لا دريات ما جبنا لا والو. شنو دري شتي دريات؟ باش تسمع ديالها. رجع الكاميرا. يلاه رجع كامل رجع كامل رجع كامل. تشوفوا الاجواء. ديك علاش غاديين؟ غادي راس اللفعه صافي هو قلت داكشي لك على التصاور انا. تصاور. صافي. تصوروا. صافي. تصوروا مع السفي مع راس اللفعه. نجبد لك الصداع. عرفتي عندهم واحد الهضرة واش كاين؟ واش كتسبني والله ولا الا شنو؟ عندهم واحد الهضرة، عندهم واحد كتسبني. المهم الخوت دابا كنتسناو الطاكسي باش نمشيو راس اللفعه. So ان شاء الله كنتمناو هذا ال vlog يعجبكم حتى هو. ديما كنجي لاسفي ولكن ما كنبغيش ندير فيها vlog، ما عرفت علاش. علاش اسامة ما كنبغيش ندير vlog فاسفي؟ ما عرفت اخويا. ما عرفت اخويا. دابا كاين في راس اللفعه انا واسامة عشيري، حنا جينا مناش؟ من اللي ساسفة. من اللي ساسفة من الثانية. هما الخوت دابا حنا كاينين في راس اللفعه. So اي اجي انت راه منهج ما لابس نظاظر ما كيبان ليا والو، داكشي علاش. البلاصة الوحيدة اللي مقاده في اسفي 100% 100%. قبل ما غنوريكم راس اللفعه كي دايرة. 1 2 3. دابا حنايا باش ديك الراس اللي فات تبان بعيدة خصنا نضربوا واحد الجبل اللي كاين الفوق، ودابا خصنا نتمشى عاوتاني منين رجعنا. المهم الطيور جميلة، الحياة جميلة، ما تمشيش 30. شوفوا الخوت نقول لكم اسفي راه زوينة، تقولوا لي لا. شوفوا صاحبي الغروب كي داير، انا صافي فرحان. انا فرحان، انا happy يا صاحبي، انا happy، انا happy. سوا الدراري والدريات والحاجه، ديروا abonner. انا مشهور، خص تحترمني. انا الناس كيحبوني. الوالده. Souvenir ديال الفخار. جيتي اسيو ما خديتيش فخار، ما درتي والو. المرة اللي فاتت ما تصورتش وبقى فيا الحال وما تصورناش تصاور مزيان، كنت ديك الساعة ما محسنش ولا هي مغوفله. سوى العشرات هذا راه يمرضني، هذا راه من الصباح كيحشي الهضره. راه ليه ما كتشوفوش نتوما الكواليس؟ كون كنتو تشوفوا الكواليس كون ويليكس. هذا هو ال parking، غنتصوروا تما وقولها لهم اخوت شحال المونتاج، حنا كنتعذبوا في المونتاج. راه تصاور من الصباح اصاحبي، حنا كنصوروا دابا في هاد اللقطة هادي يجي يقول لي لا هادشي ما كاينش. كنصحكم تجوا لاسفي، حيت اسفي زوينة فيها مناظر زوينين. كتو هاد البلاصة ديال راس اللفعه كما كتشوفوا هي هادي، راه كنتمشاو دابا حنا باش نمشيو لديك البلاصة اللي زوينة. شو هاد الجو، شو هاد الجو كي داير الخوت. Normalement هاد البلاصة هادي خص تكون انت والزوجة ديالك، ولا انت والقريبه ديالك، ولا انت والحبيبه ديالك. انا بوحدي، انا مع المسخوط الوالدين هذا. So في هاد اللحظة هادي تنقول اسامة كنبغيك اود خويا دري. شنو هو التوانسة؟ شتال هو الخوت، كنبغوكم كاملين. ماشي كاملين. لا كاملين، لا كلشي كنبغيهم، يحبنا ولا ما كيحبناش، حنا المهم الدم في العروق اخويا، الدم في العروق عشيري. اسف حاضرة المحيط، فهمتي الخوت؟ كاينه هاد ال partie ديال اسفي اللي مدينة خص تكون فيها. زار زار زار. الله يجزاك. قول لي شنو؟ قول لي هذيك ال partie اللي كتقول ديما. يا الخوت، هذا هو الكورنيش ديال اسفي الخوت. قيم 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 قيم. خلينا اسفي، البلاكه ديال اسفي شنو هي؟ المهم الخوت كنحاول نبارطاج معكم اي حاجة، صافي راه قتل البرد. المهم زاهيه. The next morning. الا جيتي اسفي وما جيتيش للبلاصه هذه هي والو. الطاجين هو اهم حاجة في اسفي، الطاجين ديال الفخاره. هذا هو الطاجين اللي كاين في اسفي. تصور هنا ضروري خص تكون هنا. علاش؟ حيت الطاجين هو كيعبر على ان اسفي معروفة بالفخار. النتائج zéro في العقلية، ولد السبعة ويا درويش. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، ما تنساوش ديروا j'aime، abonner، subscribe، تابوناو مع خوكم. واحد تهضر انا صاحبي تخشي راسك. عشان تسالي ال vlog. المهم الخوت تصنت. عشان تسالي المهم ال vlog. العشرين ما تنساوش ديروا واحد abonner، subscribe، شي commentaire زوينة.